ما عندوش، لا هو لا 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 لا. هو لاعب سابق انيس، لاعب دولي سابق. ولدي مش اي لاعب. ولد الادارة الفنيه. تو اي لاعب يولي entraîneur؟ انا نقول لك راهو المدرب ماهوش sélectionneur. بالنسبه لي انا فما huit critères باش يكون مدرب، يكون sélectionneur، ثمانية critères. انا اعطيهم les critères. انا سجلتهم، راهو سجلتهم. وقتاش سجلتهم؟ من 2013. اعطينا خويا ال critères نتاع المدرب الاول للمنتخب، شنو توفر فيه الشروط؟ اللي توفر فيه الشروط. ال sélectionneur ساعة ما يكونش كيما المدرب هذا. علاش؟ على خاطر هو لازم يكون un spécialiste باش يجمع، لان المدرب نتاع club نعرفوا احنا يوميا. عنده وقت، عنده الوقت. عنده الوقت ويتكلم ويحضر ويعمل. l'entraîneur، le sélectionneur لا، يجيب ويجمعهم ويستعملهم، مش كيف كيف. هذا من ناحية يكون spécialiste في هذا، spécialiste. نظن هذوما ما عندهمش. هذا critère تاعهم منهم. هذوما كان عندهم، ما عندهمش. ال critère الثاني ونتفاعلوا مع بعضنا الكل، امين وطارق وسي عبد الباقي وسي فريد. حاجة اخرى، un fin stratège، معناه لازم يكون عنده stratège. شنو هي الخبره؟ شنو هي الخبره؟ شنو هي الخبره؟ مش انا نقول، مش انا، مش في مش نحكيو على الاشخاص، نحكيو على المدرب. مازالوا كي دخلوا في الميدان. fin stratège، اعطينا عمره في التمارين، اعطينا عمره في التمارين، اعطينا عمره نتاعهم في التمارين. مش تحب تنجح انت في sélectionneur؟ اعطينا عمره في التمارين. un bon décideur، انا في قراراته فاش choix des joueurs وفي ال plan de jeu لازمك تخدم برشا. شو يكون عندك هذايا؟ لازمك تخدم وتهبط وتثني الركبة وتطيح وتقوم. باش لازم تكون un bon communicateur، عنده التواصل، يعرف. منتصر قوي في ال communication. انا نقول un bon communicateur. موجود في التلفاز، عنده مده، اتطور على مستوى الاتصال. اسمعني اسمعني، اتصال مش مع مش في الواحد. في وسائل الاعلام. لا، مع الملاعبيه. اه OK. مع الملاعبيه. ومع المحيطين زاد. المحيط. انا شو نقول، يقول لك فيه راني ما نظلم حد. لا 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 لا. انا نحكي لك. مهم جدا بالعكس. ويكون قدوه، يعني عنده تاريخ. كان مدرب مش كلاعب، كان مدرب. راهو sélectionneur، ال sélectionneur الزبدة نتاع ممرن، صحيح ولا لا؟ مش الزبدة؟ الافضل. الافضل. bon، لازم يكون un bon manager de groupe، يعرف يسيج ال groupe. وهذا كما قلت لك يثنيك الركبة ويعرف يسير ال groupe، مش groupe نتاع club. نحكيو على منتخب. منتخب، هاو جايك منا، هاو جايك منا، هاو جايك منا. عندك un joueur عنده 8 8 coupes d'Afrique، فعندك joueur عمل 3 coupes du monde، عندك joueur يلعب في المانيا، عندك joueur يلعب في l'Angleterre. ها بابا، هذا لازم يكون un bon pédagogue. pédagogue، يكون pédagogue، مش باش تريني واحد طلع مازال كي طلع من ال junior وحط ساقه في l'équipe senior، ولا باش تلعب championnat نتاعنا احنا. ويلزم يكون un bâtisseur. شنو un bâtisseur؟ معناه يعرف ينشئ. يبني. يبني. والاخرانيه اللي هي فيها وعليها، لكن فيها برشا شيء زاده، يكون un technicien و tacticien، ما عنده la compétence et l'expérience، compétence et l'expérience. في الثمانية شروط هذم اللي حكيتهم انت لازم يتوفروا. انيس البوسعايدي ومنتصر الوحيشي قداش عندهم من شرط؟ لا، انت قول، ما نقولش انا. ليه؟ انت عاد مدرب، انا باش نقول. انا قلت لك، انا قلت لك فما حاجات ما عندهمش. حتى شوف شوف، مش هما برك، حتى اللي باش يختاروه لازم يكون عنده هذا. اذا ما عندوش هذا، اذا ما عندوش هذا باش تلقى مشاكل. وتنجم تاخذ cas par cas، تاخذ cas par cas. كي قلت لك انا راهو sélectionneur، هاو امير حذانا entraîneur، هاو فريد حذانا entraîneur، فامير ما عملش، اما فريد عمل. وقت اللي تخدم في club وتخدم في l'équipe nationale، le comportement نتاعك هو بيدو فريد. لا، ça n'a rien à voir. Rien à voir. ما قولك équipe nationale، و l'équipe nationale نتاع تو مش كيما ال nationale نتاع بكري اللي عاش، ربي يذكره بالخير وربي يفرج عليه ويطول في عمره. هي وانيس عبد عاش مع المنتخب الاول من 2019 تقريبا، انيس دخل المنتخب الاول. علاش نحكي لك؟ علاش تحط في انيس؟ لا لا لا، انيس مازال كي حط ثقة في منتصر عاش مع المنتخب. يا ولدي، قداش عمل؟ 2 mois، 3 mois في l'équipe nationale، mais c'est pas possible يا عجب، mais c'est pas possible. يا انا نقول لك راهي الزبدة نتاع باش تكون entraîneur national، وانت تقول لي هو عمل.